جمهورنا الكريم، مرحبا بكم مرة أخرى في هذا البلاتو الذي نقدمه لكم مباشرة من دار الثقافة عمر الصديق بولاية جيجل، حيث تقام فعاليات أيام جيجل الوطنية لأغنية الشعبي. كما جرت العادة راح نقدم لكم ضيوف من ضيوف اللي زوروا المهرجان للمرة الأولى أو لمرة جديدة، اللي كاين اللي فاتوا في هذه الأيام الوطنية لأغنية الشعبي مرات عديدة. بدون إطالة عليكم، راح يكون معي اليوم ضيفان ثقيلان. الأول هو عازف على آلة الكمان، والثاني هو شيخ صاعد ولكن عنده جمهوره، وجمهوره كبير وخاصة من الشباب. اولا نرحب برضا تبتي، عازف على اله الكمان، مرحبا بك. الله يسلمك بك سهلا. وكذلك نرحب بالشيخ كمال عزيز ولا كمال الروجي. الله يسلمك، الله يبارك فيك. كيفاش تحب يقولوا لك، كمال الروجي ولا كمال عزيز؟ هو على كل حال الاسم الفني كمال عزيز، مشهور في الاوساط الشعبيه هكذايا في كارتي بوبيلار يعيطوا لي كمال الروجي. ايوه، وهذه حاجه مليحه تخلي لك بليس دو فان. كاين اللي تقول له كمال عزيز ما يعرف، بصح كي تقول له الروجي الروجي نعرفه يقول لك. جميل جدا. اذا اليوم كما راكم تشوفوا راهم حاضرين معايا ضيفان اللي رايحين يجوزوا معنا في هذه المنصه اليوم، اللي حصريا رايحه تبث على قناه جزائر تي في. الاول نبدا برضا تبتي. رضا تبتي، موالف تشارك في هذه التظاهره؟ تظاهر او طونك تسميه ما فين بالنسبه لجيجل اول خطره، اول مره في جيجل. خصنا شرف باش نشاركوا ان شاء الله بربي، وان شاء الله نسيو وباي سيدو في الماكسيموم ان شاء الله. وكيفاش لقيت الجمهور الجيجلي هنا، خاصه انه الجمهور الجيجلي معروف انه جمهور ذواق؟ انا في الحقيقه جيجل راني براتيكمون اكثر من 14 سنه وانا نجيها، يسمى على بالي بلي فيها ناس ذواقين وناس الاله وناس الحق بكل صراحه، وماليها كرامه، وان شاء الله بربي. قلت لك احنا ماذا بنا هذا الاحتكاك، احنا ماذا بنا كي نجيو ان شاء الله نمدوا لو بليس، نبقاو دائما ندورو في زايد باسكو الشعب متعطش وشعب ذواق. ماذا واحد عطشان يبقى دائما عطشان، هاو الشيخ اليوم هاو على بالو بلي اليوم كان عطشان. الور الواحد ماذا به دائما يسعي نكونوا في لو بليس، وبارك الله فيكم. وفيك بركة. والجوق الموسيقي كاين فنانين بزاف معتاد على مرافقتهم في مختلف المهرجانات. كاينين وتوليكا، بمعنى انه سما كاين انسجام في الفرقة الموسيقية. لا الحق الحمد لله بوكو بليس معنا الله يبارك ما شاء الله. نبداو بمحمد مشطار، نبداو كاين ابراهيم عقاد، اسماعيل فركيوي، راهم اسماوات وشبيبة مام الجوق هذا راهو فيه شغل دو جينيرال، خليط بين الشباب والخبرة. فوالا الخبرة ولا فيفاسيتي كما يقول لك والنشاط. نعاود نرجع لكمال. كمال، انت معتاد على المشاركة في مثل هذه التظاهرات خاصة هنا في ولاية جيجل، ربما المرة الرابعة والخامسة، وكيفاش راك تلقى في الحاله الموفمون؟ اسكو كاين تحسن الاوركستر؟ اسكو راك تلقى راحتك في الاوركستر الصون الامور هذو؟ عفوا بلي من العام الاولاني اللي جيت لهنا لمدينه جيجل ونشارك في المهرجان هذايا بو لا بروميير فوا، لاحظت باللي كاين تجاوب كبير مع الجمهور، والجمهور ذواق ومحافظ ويحب يسمع الكلمه النظيفه، والجمهور اللي عنده قيم وعنده لون وعنده ذوق الله يبارك ما شاء الله. دونك بلادهم كي يكون كيعرضوه مثلا هكذايا، كيما حنا نشكروا يعني ولايه جيجل اللي عطاونا هذه الفرصه باش نعاودوا نتلاقاو مع الجمهور تاعنا. كي تلاقى بهم على بالك باللي كاين جمهور راهو يسنى يعني يحب يسمع حاجه لاباس يعني، وذواقين وعندهم درجه راقيه في الذوق، تما على بالك واش راك راح تمد لهم. تما الحمد لله كاين تجاوب، وانما الجوق يعني على كل حال راهم كاع حبابنا وصحابنا، وكيما رضا الله يبارك عازف ماهر على اله الكمان. بدون شك بدون شك. وكاين الله يبارك جوق راهم ما نسميوش، كاين ابراهيم الله يبارك والجماعه كامل ما شاء الله. وشرف لينا على كل حال اللي رانا قاعدين معاهم. جميل. مثل هذه التظاهرات هذه سمت تعطيكم فرصة أنتم كفنانين، لأنه نعرفوا أنك أنت مثلا كمال عزيز ولا فنان آخر في فترة الصيف عندكم الأعراس وعندكم الحفلات سما مختلفة، فما تلاقوش على بالك. هي جنرال مهات التظاهرات هذوما،
هما اللي يخليونا لوكازيون باش نحكيو باش نقشرو ما بين الفنانين. علاش؟ باسكو بون تظاهره عندك الخدمه تخدم ساعه ونص ومن بعد خلاص الخدمه رانا قصارين، رانا نتناولوا فنجان تاع القهوه ونتجاذب اطراف الحديث. وشنو كي نكونوا في الجزائر هكذا خدامين العراس ما نقدروش نحكيو، سواء كي نجينا نسهر نسهر راني يعني نسهر هو راهو يخدم، ولا هو كي يجي يصلي كذلك هو مثله ما نقصروش. وهذه فرصه على كل حال باش يكون الاحتكاك ما بين يعني الفنانين، هذه من جهه، ومن جهه ما بين الفنانين تاع الجزائر والفنانين تاع ولايه جيجل، باسكو راهي مدت على كل حال قبيله وسيناء تتبالونس مع الجماعه. ما كانش غير من الجزائر العاصمه، كاين ذلك فنانين من جيجل موسيقيين على كل حال، كاين يعني ان بوكي فلور الله يبارك، يعني ان كولور يعني شابه الله يبارك، كل واحد واش يمد من عنده. ونتمنوا يعني على كل حال المبادره هذه تتعاود وتنتشر يعني على انحاء الوطن. جميل جدا. نعطيك لا دارنيير كيستيون كيما نقولوا، وانا كيما مقبل بما ان عندنا الحق في دخول الكواليس وشفنا لي بالونس تاعك مقبل، شفت واحد العمل راح تقدمه للجمهور اللي هو عمل قديم من الاعمال تاع المرحوم عمر الزاهي. نعم، بمعنى اسمه في كل مره تجي الولايه تجي لابد تجيب لهم جديد. على بالك الفنان لازم دائما يتابر ويجتهد ولازم يجيب جديد، ولازم ما يبقاش يعاود، على خاطر كي تخدم في مكان واحد وتعاود تولي له تما لازم الجمهور هذاك يبقى يشنا جديد. على كل حال هذه ماهيش جديده على كل حال، ويعني درنا يعني بور روندر اوماج للشيخ تاعنا ربي يرحمه عمر الزاهي، الله يرحمه، اي بور روندر ان اوماج للمشايخ تاعو على كامل الله يرحمهم اللي ماتوا اللي مازالوا محيين ربي ان شاء الله يطول في عمرهم. هذه ستيم بتيت شونسونات اللي دارها شيخ محبوبتي الله يرحمه لعمر الزاهي، وكان سجلها يعني في اواخر الستينات، يقولوا لها الربيع ينور. فوالا الله يبارك. اذا كما قال كمال الربيع ينور، احنا ثاني ان شاء الله تنور عليكم هذه السهره في بيوتكم وفي كل الاماكن اللي رايحين تسمعوا فيها هذه السهره. ما راحش نطول عليكم مشاهدينا الكرام، رايحين نروحوا نكتشفوا سهره نهار اليوم مع شيخنا كمال عزيز وكذلك الجوق الموسيقي المحترف اللي راح يرافقوا. ما تزبيوناش. السلام عليكم. عليكم من سلام الله، عليكم من سلام الله، مهب النسي مهب النسي مع الأزهار، عليكم مني رحمة الله، ما نظرت العيون، ما نظرت العيون من الأبصار، عليكم مني سلام الله، مهبت
النسيم على الأزهار عليكم عليكم مني رحمة الله ما نظرت العيون من الأبصار واجب واجب عليكم استغفر الله ما تألمت الأجسام ما تألمت الأجسام من الأخطاء نعشق عشقي مع الدب يا راي من غير دبارة نعشق عشقي مع الدب يا راي من غير دبارة في النهار عقلي مدبدب في النهار عقلي مدبدب وفي الليل نومي خسارة تا سيد كل سيد انت غوتك المذنبين بك حق نار تخمر وتشعشع النور العين بك طالع البدر وصعد ونزل كل حين سبحان ربي من فضلك عن كل آتين وسلام يا حبيبي يا مهدي انت عزي او الشرف يا سيدي يا الممجد انت عزي والشرف انت هو بحر الكرامة وكذاك المعجزة عليك تضيل الغمامة أو الغزالة إليك جاء تطلب منك السلامة أمن عدوها أفنجات حتى البعير كلما وشهد بيك وانصرف يا حبيبي محمد انت عزي او الشرف يا سيدي يا الممجد انت عزي والشرف حب الحسن
حكايتيه بهواه جوارح الرجال ويكسر توبة الفضل ويجيب العاشقين يسرى للسجن بلا مقابلة. الحب منين كان يظهر غلبوا عن عاشق الجمال يخلفوا الحكام والفضال حتى تحكم دعوته بحكام الغيوان بادرة. سعف غرض المليح ورضى بحكام ولا غنى تنال وتفوز بلدة الوصال وخذي عند الملاح غرضك بالطاعة والمواصلة البس توبر صبر حلة واخلع من كسوة الملال والصبر طاعته حلال بعد الهجرة جيك برضك ليام العطف قابلة اهيا من رايح ودشملي مجموع بسابق النجال للعين استوقة الهلال والفي من لا نسيتها ونسات عقلي صايلة. في على بساطك الجليل في على بساطك الجليل بقماش الباس وحلي من ذهب وخالص وشعير من ذهب وخالص وشعير انت في منزل علي ترحيب رحيكك الهطير ترحيب رحيكك الهطير السحبابي مع اهلي سير الخوت والقبيل سير الخوت والقبيل منين عشقي في كبيل الملح بالزين تضرب للمثال لبيات الشعر والسقال ونصول على كل عاشق بجمالك يا صايلة. ليلى عندي معاك مدة شهرين وعام بالكمال من فقد يا أمة الدلال حمل الفرقة تقيل وناداتي بالحب نحلى يا عن نسيت سالي عن حالي كيف ما نسال عنك يا توقة الهلال الجسد حاضرة والعقل والروح معاك تاهلة هيا من ضرايح وتشملي مجموع بسابق النجال للعانس توقة الهلال والفي من لا نسيتها نسيت عقلي صايلة. من دونك ما يلي خليل من دونك ما يلي خليل من فقدك جلست منزلي وبقيت في دونة الرجيل وبقيت في دونة الرجيل دوري بالحكم وعدلي أود سلي سيفك سكيل
أو سلي سيفك الثقيل طبه دي حين تقبلي كبهدر اسمه هري طويل كبهدر اسمه هري طويل نقدر نلقى سيوف العطب رمح الهند والنصال اسنا نطعن والنبال ولا نلقى شبار عينك السردية السفلة غر الغرار من جبينك والبضر وليلة الكمال الفجر وطلعت الهلال وظلام الداج من عينك الغسيقة لك أحلى حوزي البيض والحمورة وصفايا سيرة الكحال في دبك الشفر والسقال لحظة السقيل فوق ورضة الوجنات صغار شاعلة أهيا من ضراي عود شملي جموع بسابغ النجال العانس توقت الهلال والفي من لا نسيتها نسات عقلي صايلة افتح وردي وصندلي بالنس المد والمقيل بالنس المد والمقيل افتح وردي وقرفلي في وسط رياضك الحفيل في وسط رياضك الحفيل والرحب الخمر متلي مختوم بالطيب الزنجبيل مختوم بالطيب الزنجبيل ما كان الليل الدليل غيرك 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 يا زهو العقيل يا شمس هوات في سماها الورد الوقت الاعتزال يكسات الوطا والجبال هاشي صبر على المحاسن جمالك روحي داهلة إذا أوفات الأيامي وصغى خبلي من الخبال نفخر بالعز والقبال ولا يحرمني نراك روك لا نعتج جافلة نطلب من ليل وشريك في ملك وليل ومثال نعمل جبار ذو الجلال يطلع نجم الفرح وتعون جميل بين رحلة وسلامي للشرف جملاوي قل قدور في مثال العالمي أهل الفضال يغفر لنا من يسمعني وتكون رواح هاملة أهيا مضراي الرجال العارم توقت الهلال والفي من لا نسيتها ونسيت عقلي صايلة أهيا مضراي عود شملي مجموع بسابغ النجال العارم توقت الهلال والفي من لا نسيتها ونسات عقلي صايلة ونسات عقلي صايلة عشقي في الزين بفصاحة ديوان وزاد جراحي اسبابي يا اهل الهوى زينات الدواء زينات الدواء زينات الدواء
فيك صابوني ملي عت الهوى نشوان بلا راح نشوان بلا راح نشوان بلا راح قلت لهم صبت الراحة من هواكم طال فرحي أجي والفين غدروا شي كيسان ملاح شي طاسات ملاح شي طاسات ملاح جات زهوة ومراحة نواه ماني صاحي ركوب الخيل والبنات والكيسان راح والكيسان راح والكيسان طابت الصيغة وارتاح السقام بيهم طابت الصيغة وارتاح السقام يا سعد من سعد سعدو يا سعد من سعد سعدو وبلغ بالهنا قصدو وبلغ بالمنا قصدو ربي بالنصر وفقو هيبات في بصار يسدي في راحة ما يضحى من المواحي حتى يعفو خالقي جواد السماء جواد السماء جواد السماء لا تزهوى ومراحة من هواه ماني صاحي ركوب الخيل والبنات والكيسان راح والكيسان والفرجة والمدى ركوب السرادة والفرجة والمداح البنات بالهوى والحال ولعت بالقنصال هدي لديك من الغزال هدي لديك من الغزال على قدودهم يا خطا والطاحة القمر في ليلة الواحي ولا شمس الضحى مالت على البقاع مالت على البقاع مالت على البقاع لا تزوى ومراحة من هواه ماني صاحي ركوب الخيل والبنات والكيس الراح بناتك العرايس ما درجوا في الخيام بناتك العرايس ما درجوا في الخيام لبسوا شي حال متجان يدرجوا كما الغزلان والضيف بينهم سلطان في قبة نصر مسلي في راحة والعذراء زهو الماحي بقت بالزين والبهاء المساير الملاح المساير الملاح المساير الملاح
جات الزهوة ومراحة من هواهم ما نزاحي اركب الخيل والبنات والكيسان الراح اركب الخيل والبنات والكيسان الراح زيه الدنيا ما فيه الكلام همم زيه الدنيا ما فيه الكلام هما سرور والسلوان هما الريام والكيسان والضيف بينهم سلطان العود والربا بيجاو القصاع بالما يوق وباحي حصل ديار فوق منابر ودواح سمح حصل ديار فوق منابر ودواح جات زهوة ومراحة اركوب الخيل والبنات والكيسان الراح اركوب الخيل والبنات والكيسان الراح من زهو ومزايه شي الايام شفنا من زهو ومزايه شي الايام مدى شربت من الكيسان مدى شربت من الكيسان مدى عشقت من حسان مدى عشقت من حسان مدى قهرت من الفرسان في اليوم شالية بخيول التفاح ركب عودي وسلاحي البنات الحيقة تراقبني من الاسطاع البنات الحيقة تراقبني من الاسطاع لا تزهوا ومراحة من هواهم ماني صاحي والكيسان الراح يا حافظ المعاني خذ البديع النضال يا حافظ المعاني خذ البديع النظام غني وقولها بجهار غني وقولها بجهار قال الفصيح بن عمر قال الفصيح بن عمر ظهر في ساحة الأشعار هدي مراوتي ما نرضى بقباح ما نعمل غير صلاحي نعمل تقليع للكريم مولانا الفتاح نعمل تقليع للكريم مولانا الفتاح لا تزهوى ومراحة من هواهم ماني صاحي ركوب الخيل والبنات والكيسان الراح ركوب الخيل والبنات والكيسان الراح خدها وشفتها حمراي في الفتان يفتل العقل حسن بها يفتل العقل حسن بها ربنا كرمها وعطاها يا سعد من سلا معها ليلة أخرى يا عظيم الجود بالأغني يا أهل الهوى والعشق الزين بني خاطري ملا
بفناني قاسي ملا محبوب قلبي مجاله نحتلى مجال عندي محبوبي مجال عندي محبوبي ما كمل منه مرغوبي حسنك مطلوبي يا ضريجي نشاهدوه بعياني يا اهل الهوى وين عشق الزين ملك الصبر ما صب مسكين مداوي به انجبر شدة عشقي عضراوي ميما فتر حسن الهيفا ما بحل صيفتها صيفا من صبها الليلة ضيفة عندي تبات بجد الورد تسبيني يا اهل الهوى وين عشق الزين هبني لالو دوار ما يبت بالوجود يلقف غير من كوا بالمن راهك حيل السلف دمعي دوا دمعي هطل وعد بصري من اللي عت الليلة أمري دمعي قوة وفكري من دلبقى طلب الله يصبرني يا اهل الهوى وين عشق الزين هبني زينة الدلال خاطري وبالي بهواها صرت في هوا وربنا كرمها وعطاها سر بالجمال زينها لا ريت بحالو ما كان بعد ولا قبلو يا الله سهل لي وصلوا يا كريم يا عظيم الجود بالاغنية يا اهل الهوى والعشق زين هبني واش دوايا يا للغرام دمعي خدسني يا حرم المانا مكويت ميت ألف كيا ما بقى ملام على العشق نيران قلبو تتحرق ما صدت ليها ندرق خايف نفضح طلب الله يسترني يا اهل الهوى والعشق زين بني يا نجارتي غرايب يا لا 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 يا نجارتي غرايب يا لا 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 مشكولاكم تعديروني ويا لا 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 مشكولاكم تعديروني ويا لا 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 حبايب يا لا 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 سروا عالي الحبايب يا لا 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 دمعوا جرح جوفوني ويا لا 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 دمعوا جرح جوفوني ويا لا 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 لا
في قلبي لا هايب يا لا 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 وفي قلبي لا هايب يا لا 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 الله قد يوحشوني ويا لا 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 الله قد يوحشوني ويا لا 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 لوني هايب هايب وافاني حملتو شيلا شيلا نعطيكو حتى جامع من ياراني ويا لا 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 حتى جامع من ياراني ويا لا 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 يقولوا مسكين عاشق يا لا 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 يقولوا مسكين عاشق يا لا لا. لهفي على المنظر ما الحباب فات لهفي على المنظر مع الحباب فات عن ايام السرور غابوا لبار الأيام اللي مضات لا ترجع هيهات والقلب اللي ولع ودع سلوانه بسميم من دلجفة معدوم والروح فنات عاقبني هاد الزمان انفقدو محانو ليام اللي مضات لا ترجع هيات والقلب اللي عشاق ودع سلوانو ريت بدور تمام
عليت بدور تمام في سماهم بانو أعلى من ذا قليعتو من حر الغيوان والجفا والصد وتشغيب خلاقه ولا تشابه هذاك مصيبته من بعد مصيبة أعلى من ملك والعشق والهوى فكره في كل ساعة يحضر ويغيب توجدوا عند المخاطبة مثل المسحور حيث في تشغيبة أعلى من عهد بالغرام موصب مسكين ما وجد العلاج وطبيب وجماره في الذات ثاقبة وقعت له في مناهج الحب غريبة كيف وقعت الجابر العراقي وكذاك القيس والغلام العبسي الغريب وانا يفكري الرغبة نقول من الشواق في حضور غيبة قولوا الغزالي النافرة شرع الله معاك عالجيب الزورة الحبيب مالك عنه صام غيبة أتى جلوان أتول في حبيبة خافي من ذنبي وعامليني بالزورة يا خليلتي ضد في كل رقيب يكفاني من ذنب عتبة كوني لجوارحي بالوصال طبيبة حبك مكني وخادني وسكنني في وسط المهجم روف الذات الهيب اقهرني يوم المحاربة ما نفعتني معك في السحر كتيبة سكن الهوى داخل الجبال فوق الوطيان يريب من عطف الرياح والساخبة وفرات قوته بالحوال عجيبة وانا بغرامك اهل عذرة طال هيامي في وصال الغزال الرغيب حسنك قدامي لنبا يسيقوا في تراجم الفاضر ديبا قولوا الغزالين النافرة شرع الله معاك عالجيب الصورة الحبيب مالك عنه صام غيبة أتاج الوالع تول في حبيبة والعبسياك مال زينك بالسر الغريب في المشرق وفي المغاربة ناري تمثيلك العذراء الوجيبة قد ذكر يا مجردة تيت المبروم فوق القدامي فوح بطين جبين ورولاه
الشهبة نحكي شمس الضحى على العين عجيبة. الحجبين قواص والشفار نبالوا العيون دهجه بانت في تشطيبة القلوب العشاق عاطبة بالوند على جعاب الذات صويبة. والخدب النعمة المثين وردة والأنف حكيت كيس وسانة فروض خصيب ومراشف حمرة مدهبة والريق حلا فاق المصالع ذيبة. قولوا لغزالينا فراش الله معاك عالجيبة الزورة الحبيب مالك عن نرصة مغايبة أتاج الولعات والفي حبيبة. والثغرة قاتوا من البدا والعتنون يجي شاد يرعى في خصيب فيها عقود ضحى تراكبة وضعود سيوف والكفوف في تخصيبة. والباقي مكتوم في ثياب وما نكشف صور دور قايق لوهيه اسرار وتبقى محجبة ظريفة باهية لطيفة وجيبة. نختم وصفها في حلدي وسلام من الله مشتى زهر وطاب الطيب لاصحاب السطوه الناجبه ناس الموهوب اهل المعنى الاديبه. واسمي يا حفاظ بن علي محمد من مرسدس في متذكر والبيب نفسي بالغفران طالبة رحمة الله حق للخلق قريبة. قولوا الغزالي النظرة شرع الله معك عالجيب الزهرة الحبيب مالك عن الأرصان غايبة أتاج الوالعات والفي حبيبة. القاف والتقى حبل الولف تقافي وانا المغلوب غايت ويا من غالب واقفة. صبريت كلاف والعهد الوارث من سلابي لكن العرب كتقول يا من الغدار وثابت في المعنى ونافي وثابت ما يكون عند الطلبة تمثيل منفى. خاف اللي خاف واعرف ضرب العشا خافي وانا خوفي من دعاهم شمسك تضحى سخفى طبعي ومناف وطبع اللي نهوى جافي شيلاقي طبع الجبال يا صاحب طبع الموالفة طبعي ومناف طبع اللي نهوى جافي شيلاقي طبع الجبال يا صاحب طبع الموالفة. من
عشرت ونوالف بالعشرة والموالفة وغرات من خلفه والسر من مخالفة اللي تواسع فوق والخير مع المسعفة حملي خفاف والكل من تقال خفافي صابر ومع سيرته ايامي يمشيها مخففة طلع من حاف ويحوف الطالع من حافي وإذا طلقت لو كم من صار من حومتي خفا ومن التصداف قلعات من وصاف هدفي روحي تصطاد راحتي والواجب تلقى مصادفة الجسم ضعاف ومن بلاه المولى يعافي ذاتي ترتاح من شقا ما واخدني إذا عفا طبعي واللاف وطبع اللي نواجابي شي ناقي طبع الجفا يا صاحب طبع الموالفة طبعي واللاف طبع اللي نواجابي شي ناقي طبع الجفا يا صاحب طبع الموالفة بالجد عارفو يتمزق كل مرفا تلهب ناري من أصفو الرياح الجوج عصفا اجرالي في صحايفو ما تسمع كل طايفا غير السكاف الموالف من جهل ما فيه من واحد عشر وفي طريقه قاسي مقطع وش الهداف يحمي يوم الهوش اكتفي محذوف انا اللي سحبته تضحكي فوم اهتفى حلاف مو حال نديرو من ولافي وعلى قلبي معرفتو كانت من بكلمك الفا من لا يوصاف ينسون الناس دين وصافي تلغيه لا يكون بدر في تجور بدار توصفة طبعي واللاف وطبع اللي نهوى جافي شي لاقي طبع الجفا يا صاحب طبع الموالفة طبعي واللاف ما اللي نهوى جافي شي لاقي طبع الجفا يا صاحب طبع الموالفة علام هادفو ريح الوجبة مصادفة جفني الصام صادفو جوزت البرد والدفا واليوم خلاص عارفو صبت المرسام صادفة مرصدت الكراف من هاشم مرت على قراف مرساني ما يروم غير المرسلي هي مش هربا بحر الطواف أغنمت من في حواز قوافي أصحاب الحفاظ به فازوا فسلقوا غاية الوفا بصورة قاف نتوسل باللي بصدقه فيه حتى يبليه من بلاني كليت من الملاك وباللي
طافي طفي نور ويعود طافي ليا من اللي مسك ما تضحل وديما متلفع طبعي ولاف ضع اللي نهوى جافي شيلاقي طبع الجفا يا صاحب طبع المولفع طبعي ولاف ضع اللي نهوى جافي شيلاقي طبع الجفا يا صاحب طبع المولفع عشقي في الجدع صارفون وصحاب الحب عارفا ومواهب في تألفون خود الحلام ألفا من وردك ما مقاتفون بالبشرى والملاتفا نعطيك تحاف واستنشق يا راوي تحافي اذكر يوم ان تكون بيك اصحاب الموهوب حافا جوهر في شفاف واللي زهر من عفافافي والعين اللي تراه يا حفاضي عميانك افافا رام شراف وارفع قدري وارفع شرافي لا ينحب الشراف في قلوب المؤمنين كفا اسمي يعرف محمد رفع الكافي ملقب بالرصين ابن علي والنسبة مشرفة طبعي واللاف وطبع اللي نهوى جافي شيلاقي طبع الجفا يا صاحب طبع المولفة طبعي واللاف وطبع اللي نهوى جافي شي لاقي طبع الجفا يا صاحب طبع المولفة نعطيك تحاف واستنشق يا راوي تحافي اذكر يوم ان تكون بيك صحاب الموهوب حافا جوهر في شقاف اللي زهر من عفافافي والعين اللي تراه يا حفاظي عمياء مكففا ما رام شراف وارفع قدري وانقى شرافي لا ينحب الشراف في قلوب المؤمنين كافة واسمي يعرف محمد رفع الكافي من الطب الرصين ابلعني والنسبة مشرفة طبعي واللاف طبع اللي نهوى جافي شي لقي طبع الجفا يا صاحب طبع المولفة حديث عشقي كله غريب وما جرالي من الأمور وقلبي شايق إلى الحبايب ولا دريت يا مسرور ومن أحب عن عيني غياب ناس السلام حبي في السطور ونقول له لي متى شملانا يجمع ليلة هنية مع الحبيب يا ليلة الوصل عودي ورجع لقد جفاني ذاك الحبيب ليلة الوصل عودي ورجع لقد جفاني ذاك الحبيب.